السلام ومرحبا بكم في قناتكم نيزو شانيل. كنتمنى دائما تكونوا بالف الف خير. هاد المرة جبت لكم واحد الساندويتش اللي كيجي لذيذ وغزال وخفيف على القلب، ما تشبعوش منه. اهم حاجة انه كيشبع وصحي، يعني كيحمقوا عليه الكبار والصغار. قبل ما نبداو ما تبخلوش علينا، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد، وما تنساوناش ب j'aime و commentaire. يلا ندوزو للوصفه. كنبداو اول حاجة كناخذوا ياغورت كنديروه في شي اناء اللي غادي نخلطو فيه. كنضيفو شوية ديال الموطاغ، شوية ديال الحبق. الا ما متوفرش عندكم الحبق ممكن تستهنوا بالزعتر. شوية ديال الثومه بودغ، وكنضيفو شوية ديال البصله بودغ. صدقوني هاد الساندويتش كيجي هائل. كنديرو عصيره ديال الحامض، شوية ديال الزيت العود. صدقوني غير جربوها كتجي هائلة هاد الوصفة، كتجي روعه. كنحركو كلشي حتى كيتمزج لينا الخليط مع بعضياتو بهذا الشكل اللي كتشوفوا معايا. كيجينا بحال هكا. هذه هي la sauce اللي غادي نستعملو. انا زدت شوية ديال الحبق، كتعجبني البنه ديالو. صدقوني هاد الوصفة كتجي شي حاجة اللي صداع، غير جربوها راه ما غاديش تندموا عليها. هذه هي la sauce اللي غادي نستعملو في الوصفة ديالنا. كنخليوها على جنب. كناخذوا دابا تورتيلا. هاد التورتيلا راه دايرها انا في القناة، غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. شوفوا معايا كتجي هائلة وزوينه. كنديروا اول حاجة la sauce اللي صايبنا، كنديروا الخس، كنزيدوا الشيدار، كنضيفوا النوغيت، وكنعاودو نزيدو شوية ديال la sauce الفوق. شوية ديال البصله، شوية ديال المطيشه مقطعه، وشوية ديال الخيار. صافي هادو هما المكونات، ساهلين خفاف ظراف ولكن كتشبع. صافي وكنبداو نطويو فيها على هاد الشكل اللي كتشوفوا معايا دابا. غادي ناخذوا هاد les sandwichs وغادي نديروهم فوق المقيله واحد شوية حتى كيتحمروا لينا. ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد، وما تبخلوش علينا ب j'aime و commentaire، وجربوا هاد الوصفة وردوا عليا الخبر. كنحاولوا نحمروها من كاع الجوانب. هيا من بعد ما وجدات كتجي على هذا الشكل هذا، ساهله ودغيا كتوجد، ما كتاخذش الوقت بزاف، واهم حاجة كتجي لذيذة وكتشبع. شوفوا معايا لداخل كيف كيجي، شوفوا معايا اللوينات والبنه، ما نعاودش لكم عليها، جربوها وغادي تشوفوا براسكم كيفاش دايرة البنه ديالها روعه.